الطريق. العم أبو نزار لديه مزرعة فيها بعض الأبقار ولها يرعى. العم أبو نزار لديه مزرعة فيها بعض الأبقار وهو لها يرعى. يا بقراتي يا بقراتي، ومنها يستفيد بتناول اللحوم. ومنها يستفيد بتناول اللحوم. فيتامينات وحديد، تقويه طول اليوم. العم أبو نزار لديه مزرعة فيها بعض الأبقار وهو لها يرعى. العم أبو نزار لديه مزرعة فيها بعض الأبقار وهو لها يرعى. يا بقراتي يا بقراتي، وفي المزرعة ثور هو زوج البقرة. وفي المزرعة ثور هو زوج البقرة. له بالحراسة دور، يجر العرب تجرى. العم أبو نزار لديه مزرعة لا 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 فيها بعض الأبقار وهو لها يرعى. لا لا لا. العم أبو نزار لديه مزرعة فيها بعض الأبقار وهو لها يرعى. لا لا لا. يا بقراتي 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 يا بقراتي. العم أبو نزار